خليني نسألك سؤال بصراحة، عمرك حسيت روحك تبدلت بعد العلاقة؟ حسيت اللي ما عادش انت؟ ثقتك نقصت، اللي وليت تشك في روحك حتى في أبسط الحاجات. إذا صار لك هذا راهو مش صدفة، وغالبا كنت في علاقة فيها تلاعب نفسي مع واحد نرجسي. العلاقة هذه من الأول تكون كيما الحلم، يعطيك اهتمام زايد، يحسك اللي انت أحسن واحد في الدنيا، يخليك تقول هذا هو الشخص اللي كنت مستناه. أما مع الوقت الحكاية تبدأ تتبدل بشوية بشوية، تلقى روحك تبدلت وتولي تشك في روحك، يولي ينتقدك، ينقص منك، يخليك تحس اللي ديما الغلط منك، وحتى كي يوجعك بطريقة يخليك تحس اللي انت السبب. هنا تبدأ أخطر مرحلة، خاطر ما عادش تشوف الحقيقة كما هي.